وعون حسين الخشلوق ما تآمر على الشعب وباق خيراته واغتنى باللجان الاقتصادية على حساب هذا الشعب المظلوم فعلا. بس انتم ظلمتوا يا سياسي الصدفة، يا سياسي الفشل. البغدادية واجهت الاحتلال الامريكي وكانت تقول بوجهها انت محتل امريكي، بوقت اللي كنتوا تسموه اصدقاء، وهسه قام يفضحكم وتطلع النائبه مال المفتش العام الامريكي تقول السمكة خايسة من راسها ذيلها. الدكتور عون حسين الخشلوق واجه الفشل من البداية، وواجه الفساد من البداية، والصد للفاشلين والفاسدين من البداية. وعون حسين الخشلوق وتيار البغداديه اول من واجه العمامة السياسية وقال هاي مو عمامه رسول الله، هاي عمامه منافقين وكذابين ومدعي مظلوميه، بس هم كذابين وهم راح يظلمون الشعب. وواجههم وحط.